يقول أطلقت العنان الخيال المصاريع، وعزيمة غيظ العدا ما هزمها، من خاطر الله بالثريا مطاليع، لو يوم كان دونه رسمها، أرق وهدى من هبوب الذعاذيع، واثقل من العبرة على من كتمها، من غيظ ولا فيض ما هو بتطويع، إنسان مندوب الضماير عزمها، مهرة عزيد يوم دش المداريع، يزمي سطرها ويتبدد زرمها، يوم أكثر الشعار شعار تجميع، واللي لقى له ذاه بات وسمها، شعار كيف الحال لو ذبت الريع، ضاعت مباديها وطاحت هممها، وانا الذي مقصد بلي مواضيع، واللي قصدت تتعب لها وحكمها، ينفث بها نمر بن عدوان وجديع، ومن سمعها دارس جروحه لطمها، وتشوش له روس الرجال البواتيع، ولا مست قلب الهواوي هشمها، واسمي عليها واضح انتقل توقيع، يدري بهالليلة قراها فهمها، وينصب فيها من شعوري ينابيع، واسلوبي اللي تعرفوني ختمها، ماني مضريها اساسه وترجيع، القلب شاعرها وعقلي حكمها، واللي بدالي لازم جيت تزويع، زوعة عزوم من عسفها زهمها، من دون ربعي بالمواقيف مطيع، من كل عزوة له نهمها، أذود عنهم بالحروف القواطيع، وابرز مواقفهم الخبل انهضمها، وانشر حسانيهم بالاثبات، وذيع ما بان منها وتغافل عدمها، لو ما يجيني من وراهم منافيع، عبر الجمال ما طمعت بلحمها، ولو يجهلوني في ليال المرابيع، تطريني الكنه وحامي وحمها، وانا عزيز لو بروق المطاميع، تروح باللي شرهته ما خزمها، مدنع لو كبار الاسامي دوانيع، والنفس يصنع قدرها من حشمها، ما لقت باهي قبال وتوديع، يخدش تعالي كبرياها ندمها، وفي زحمة الشعار الأردي ولا ضيع، لو الكنانة ما تقدر هرمها، اللي لهم مني على الطيب تشجيع، والطيبة من حظ من يغتنمها، هذا ولي حظ محرم على البيع، موت رجال إنسان ما تتدممها. الله الله يصلح لسانك. إيه. لا ما نبي هذه، احنا اليوم نبي اللي يقول دارت ايامي وخانتني سنيني والهوى يطغى على حالية مرة. ابيات جميلة لك ودي اسمعها. دارت أيامي وخانتني سنيني، والهوى يطغى على حالية مرة، قالت انسى اللي مضى بينك وبيني، السما به جارح صياد غره، لو يجيك الشوق حاول ما تجي. اسماء ما تستاهل لها بيتين. والله تستاهل، ما حنا علينا حوم وما نقدر نقول شيء. الندى يلي تنادي هات هات، صوت من اسماعي على قلبي زبن، قلت اشغلني في غيابة غاويات من كل فج وصوب، قالت وش يبن، قلت البنات او ما تعرفين البنات، يبن كانت سباحشة ماري هبن، الفاتنات الناعمات المترفات، مريده شمن علي ولا صبن، لو كيدك هز الجبال الراسيات، معز قلبي كيدك ما هبن، قال انا من الغيرة ومن باب الشمات، عاد وش زودها قلت عقب. يلي تقول بزمننا راحوا الطيبين، ولا بقى للهداد الا لزيز وتبع، احدث صلافة ظروف اجدادنا الاولين، وكل يجي مثل ابوه وجده الا ربع، ترى عذوبة مصب الماء تدل الفطين، على عذوبة وطيب الماء براس النبع، هذا وطول المدى يبحث خفايا الكنين، لو شفت طيبة تطبع مثل طيب الطبع، الوقت يلحق على صبر الحريص الذهين، ويخلي اللي وسط يرجع وعشرة سبع، والموقف الصعب يقصر لك طوال السنين، يبين فيها الثعل ويبين فيها السبع، كم واحد تزدريه وبالمواقف يبين، لو هو بوقت الرخا من عرض كل الربع، ألا وتلقى نقيضه بالشدايد يلين، لو هو من أول يطق العنترة في صدر. طرات أحلامنا لا من وصلناها عزاز نفوس، سلام، ولا للفوز نكهة سان نقص من مبادئنا، يساعدنا عليه اللي الغيرة ما خضعنا الروس، على درب النقا وقلوبنا انظف من مخابينا. ابن الحلال انطاب خاطرك منا، قل لي وانا ماني على الدرب عاقه، انتم على ماجد نويتوا وحنا اهل الشموخ اللي جويد وثاقه، وان شفتنا في بعض الاحوال لنا تراه من باب الادب واللباقه، حنا خفاف نفوس لا تحسبنا بيت عموده ما يقوم رواقه، من زان زناله ومن شان شنا حتيتوا من الجهل والحماقه، نرجح بكفة عصفته لو وزنا والموج نعرف غبته، من زراقه ولا ننخدع في قول كنا وكنا، ونشوم عن بعض العلوم الدقاقه، ومن صد عنا لو زعل ما شحنا نعطيه في وجهه ونكسب فراقه، عاد انتهاكم وثق العلم منا فحوى كلام يبين لك من سياقه، اللي بدالك هجرنا لا تونى انسى العلاقه وانسرع العلاقه. يقول لا بارت الهقوات واخطن الاقدام، الله الخيرة، والريح هبت عكس درب السفينه. طيب لا نبتسي الفايت ولا نرثي احلام، والغيظ له كبرى جاء كاظمينه. قدام يا بيض المقادير قدام، يا ما تزين الكل نفس حزينة، أما بعد يا ذا الجلالة والإكرام يمن لك الداعي بسط راحتينها الهمني السلوان، عما ظل أيام عما جرى بين الظنين وظنينها العام، أقول الله يعديك يا عام واليوم أقول العام ما شفت زينة، شمس الحقائق بددت غيم الأوهام، والانتظار أنجب ليال الغبينة، يا بنت تسان الشك في خاطر تسحام، ما كل علم مصدره من جهينه، واللي رفعتي للوهم بيض الأعلام، حطي على قبر الرجا يا سمينة، تستغربين انه يحبك وهو شام، مفروض لو ما شام تستغربين حنا حشام، وعندنا شيم تحشام لو تحب نفوسنا ما نهينه، وانا اللي عدى ونزيهينا الاقلام، لقيت لي مع اول الطرش عينه، شوفه يبقى شامخ مثل الاهرام، يصد لو قلبه اتجاهك وعينه يا هاجري وانبعتنا برد الاقيام، عنكم نروح ودكم حافظينه، كان انت ناسينا تصحيك الايام ترجع لنفسك لين تلقى يقينها. طيب توسطوا في وضعنا بعض الأقزام، وانا ردي الجاهديني ودينه، لو العرب سوعنا بعض الأفلام عندها البرد كفه وعينه. قالوا جديدك قلت ما عندي جديد، لي عم طارد شرد الصيد بهوى، ما ادري وش المانع عسى المانع حميد، اللي حضر دافع حضر قل ايش هوى، واحساسي اللي خبركم ما هو بريد ولا هو عن أجود، نخبة السبك اسهوه، يمكن زهدت بمنبر ما هو زهيد، وزهدونا اللي على الشعر دعوه، أو انشطنت عن السوالف والقصيد وطت تنزح غيم الأتعاب اصحوه، وما الغزل ما شاقني عن قلب فريد، وما الهجاء ما لي بمرماه اسعوه، وما مديح اللي يصيد أو ما يصيد صديت عن طرقه مروه، وانخوه، وما الفخر عندي من الماضي رصيد، ولا بيعنا مجزب صدود ولا بوه، والشعر كيف وذوق لو كمه يزيد، وكيف يكفي منه فنجان. هذا شيء من الربع، أنا أقول إني أبرد بالحيل وكذا وداخلا برد، ويقول علاجك هل تسوي؟ فعاد وأنا طالع منه يعني سويتها ببالي، أقول يا شايب الرحمن سوي اللي تشوف، ليه تشوف؟ سمو تسبب لي وحيل الله قوي. صدق. قال ابدا علاجك مجرب ومعروف وتسويك سنك ما تخاف من اللي تسوي. قلت متعود وانت سويت من الظروف تسيد دلال اللي على نار بدوي، ومن شرهة الغالي، ومن صد الهنوف، ومن البغيض اللي لبس ثوب الخوي، ومن الشفوف اللي ببالي، والشفوف يشمها الندي بلسكم ويعاوي. يا ولد ابوي اللي الهداتي سلاح، خذ علم من جرب بمتنه وسنده، ولا لقى مشخولة بالميخ القراحة إلا عقب لقعه وسدره والهده، ما جا ولد نعمه وراحه واستراح، يا ممتطى درب المتاعب والكده، مرن اليوم انه خذ مرواس طاح، ومرن شرب هداج وطويد اصعده، والليلة السوداء والايام الشحاح اللي تعيف ظبي رمان بلده، وجربت فيها اللي عزايمها رماح، حد اللي انا اسود الحيد بجده، واللي بعد رجوة منافعهم ضحاح، وأعمار خوتهم لها بنار اجعده، وشفت الشجاع يبين صوت الصياح، وشفت البخيل تسد بلسانه يده، وأهل النفاق نقيل حي للفلاح، واحدهم أبرد من محياه اجهده، نبذتهم نبذ البفوش من السلاح، من عقب علم فيه قومه وقعد. يا الله يلي باسمك الناس تحطأ، في كرجة من دون نفسي وناسي، آمنت بك يا من جعلت أرضك بساط، ورسيتها بالشامخات الرواسي، ونزلت راسي ساجدا لك ومحتاط، لعلي أرفع في ضحى الحشر راسي. زي شماغي يا ذعاديع البراد. البراد. كما يهز البرق وجدان الغريب. الله. ومري على راسي ترى ما هو جواد، ومري على صدري بعد يمكن يطيب. ما يلهد الخاطر ويسطي بلتسبات شيء مثل خذلان غاليك القريب. سلام. الله. واقول وراس يلي ما يعسره ولا طرق، ومن سمله عن طرق باب المثل صاد. ما هيض اشجانه نغم ساجع الورق، ولا يحرك ساكنه كل قصاد. ألا بيوت عن سواهم بهم فرق، من شاعر في حرفها العذب ينشاد. في لابت تودع بتسبد العدو حرق، غلبه للطفتات والصاد ملحاد. شمر رواسي طي، شمر هل الزرق بمشنشلات تجعل خصومها بداد. شمر ولا من قلت شمر سنو درق، شمر على مفارقه بمكضاد. بالمناسبة قد سافرت أنا أحد السفريات كذا، فشفت طريق كلها منثرا عليه ورود وكذا، جميل جميل والله صادق. وأصوره قلت وش الشطر؟ طالع الدرب ونشفت ونشفت أوله ياسمين. أسوقها ما نشدت لي مع الدرب جاي. كنت أول أطرد هوا بالي وحرزه مكين. طيب. بعنفوان الشباب اللي يطول مداي. أطالع الدرب ونشفت أوله ياسمين، أسوقها ما نشدت لي مع الدرب جاي. طيب. والقى بنصفه سراب وباخر الدرب طين، وارجع وعيد الخطا من كبرياي وعياي. لين ادبتنا الليالي وعسفتنا السنين، وبديت اسيطر على نفسي وخالف هواي. وإن جيت وارد نشدت لي هنا صادرين، وجمعت لي كم راي وفوقهن جبت راي. وجنب اللي تبي نفسي ولو هو ثمين، يما من المغريات اللي تركته وراي. الله الخير. أخاوي الصبر، وإن الله مع الصابرين، لين أصبح الصبر أخو والصابرين أخوياي. وأنا بعد رحت ما طوفت مقاعد لنفسي ما ادانيها، أزهد بها واترك الجمال والحادي. والله لو تنوزن بالماس ما بيها من باعني، لو تكون أجدادها أجدادي بعت الديار اللي سكن فيها. اللي سكن فيها. أقول والحياة تقول أنه لكل مقام مقال، وكل حزة له لبوس. وأقول الصمت لا من التحدث وجب ذنب، وحلمك بعد يوم احتمر رمي غادي. تبطي شعرت معاوية ما غدت طنب، ولا ينطح بالخيزران المعادي. يراعي الراي الرمادي على جنب، اليوم الأسود ما يبين الرمادي. النجم الله يعين، يهدري إن الله يعين. صرنا من أحداث الليال ملكعين، والأول أجواد نجامل ونعذب شرهين، لكن نقتنع في كلمتين ونصدق إن القدر يبقى بالصدر. القدر والله وقف رجل وشوف عين، وفعلا يحط الليل الظلمة ظهر. الله يعين، إيه هدري إن الله يعين. والله لا يتكلنا على زيد وعمر، حنا على رب البشر متوكلين، والسعي فرض الله على كل البشر. ونورد الشرهات صوب الغانمين اللي سمعنا عن علومه ونخبر خطوة بلجنس جربوها الطيبين، لا مرة ولا مرتين ولا عشر. وليتبين موقف قاسي يبين، وياخذ شهادة حسن تدبير وشكر. نجي على الهقوات صوب الشامخين اللي يعرفون الشموخ من الكبر من الحياة والمرجلة، متجملين ونفوسهم وبيوتهم ما هي قفر. ينبيك عن وصف السنافي إشارتين عقب نباه اللي مثل قطف الزهر، لو راحت التندى يبي يندى الجبين. عن قولة عن واجب العاني قصر، اخذ على نفسي قبل وصله يمين، قدره يزود ولا ينقص لي قدر. بوتسان المجرب من دروسه يستفاد، وتخيل البارز مراميع اللبيب، ما يلهد الخاطر ويسطي بلتسبات شيء مثل خذلان غاليك القريب. سلام. الله، مثل خذلان غاليك القريب. الله. إن أخفاف نفوس لا تحسبن بيت عموده ما يقوم رواقه، من زان زناله ومن شان شنه حتى يتوب من الجهل والحماقة. نرجح كفة عصبته لو زنا، والموج نعرف غبته من زراقه، ولا نخدع في بالكنا وكنا ونشوم عن بعض العلوم الدقاقة، ومنصد عنا لو زعل ما شحنا نعطيه في وجهه ونكسب فراقه. عاد انتهاكم وثق العلم منا، فحوى الكلام يبين لك من سياقه، يا بدالك هجرنا لا تولنا ننسى العلاقة نسرع علاقة صح. الله. بعض خلق الله سواليفهم مثل السراب، ما تزيد الضام يلي نصاها إلا ظما، والعمى يزداه قلبه على الدرب الصواب، البلا رجل مفتح وهو قلبه عمى. والصدى محد يشوفه على ريش الغراب، واسود النية يفلت لسانه لو تسمى، والعداوة تنتورث ولو طاب الصواب، والمحبة ما تورث نما ولا انتما، والبعيد اللي يتبلاك ما تضرب حساب، لو حداك ترسمتنك على عجز بدهما المغثة، من قريب يساجيك العذاب، همة بالقاع تهوي وخشم بس ما يا قريب، من بعض الأقراب قربه قرب داب، صدقا سند زيزوم زيزوم مغشمة. سلامتك.